اكو شغلات بالعراق تحني لها يعني تشتاقي؟ أبد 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 أبد. من طلعنا جبتوا المفتاح، قفلتوا الباب جبتوا المفتاح، بعد سنة سنتين المفتاح فريتونه. خلص قصينا، بما أن طلعنا طيابي ما قتلونا لنا، ما متنا، ما عدموا أحد مننا. That's it. أنا اسمي آيدة حكيم، عمري 90 هالسنة، صار قبل شهرين صار 90. طفولتي كنا مرتاحين، بس والدي كان مريض باركنسون ديزيز، وكان ما يقدر يمشي وما يقدر يشتغل أيضا. بالأول كان غني زنقين وبالفلوس ماله عشنا، وأنا كنت أقل من 18 سنة. بعدين من صرت 18 سنة خطبني البير وأعطوني 18 سنة arranged marriage. عنده كان بيت بالعلوية. بعدين بعد سنين بنى بيت بالمسبح، هاي أحسن منطقة ببغداد، وتحولنا بالمسبح، وبيت جدا يعني كلش حلو. كنا بنايل عال ويا المسيحيين ويا النصارى ويا الاسلام، ما يحترمونا يحبونا. ابو امي كان نايب بالمجلس، مو فعال يعني، ما بس نعم سيدي ونعم، يعني ما مو يقدر بالسياسه يحكي سياسه مال الاسلام، ما ممكن. بس هو كان نايب. وأهل أمي كانوا صداقة مع العائلة المالكة الأميرات. أنت درستي في مدرسة يهودية؟ الأليونس، بالأليونس كنا 1500 بنت بالمدرسة، وهاي الأليونس. إيش كنتوا تتعلموا في المدرسة؟ بالأول عربي، وعبري إلى صف ثالث ابتدائي، يعني 3 سنين بس. وبعدين هذا بطل، وبعدين بصف الخامس يعني من صرنا 5 سنين بدينا نتعلم انجليزي، وذاتس إيت. بقينا عربي وانجليزي وفرنسي، سوري فرنسي، لان المدرسه الاليونس هي تابعه لفرنسا. كنا نروح كل سبت، بما ان ابوي وجعان يعني كنا نروح كلتنا. بس احنا بالكنيس بالصلاة فوق كان اكو شباك هيك مدور، مو شباك يعني مفتوح، وتقدر تمد ايدك لبرا. انا بنت صغيرة يعني ما اعرف ايش كان عمري 7 8 سنين، اكو كان تخت خشب، صعدت وقعدت تخت، مديتوا ايدي، اكو واير كهرباء ننتدته، قمت صرت هيك شو اسمه، جو داسوا على الخشب وجغوني، واخذتني ماما ودتني للبيت. عقبه ما غدينا رحنا، يعني صار مثل ما تقول مشكله انه انا تاذيت وهاي، بس ما صار شيء يعني. 11 سنة كنت. أذكر ابن عمتي كان لابس قاط شاركين، وأذكر لي هسه ماما تركض تتوسل بين وشلحوا الشاركين، البس قاط طوخ لأن يبين من غاس الشارع، يبين ليكون يضربونه برصاص. هاي ما أنساها أبداً. بعدين رحنا عند الأسلام الذي بيت القبالم، كلش خوش ناس، وماكو، جيبوا لبن، جيبوا حليب، جيبوا شاي، جيبوا ما أعرف إيش، يعني هالقد سووا لنا فد شيء ما يتوصف العقل بهذاك النهار. وهاي بعد 3 أيام رجعنا. وغير أوادم هم كانوا جايين، يعني مو ويانا، من غير إحنا، غير أوادم كانوا جايين هم عندهم،
هم أصدقاء وياهم، هم حمونا إيش طلع الولد مو بغاس الشارع، واحد طلع يضرب رصاص، كل من يتقدم على هذا البيت أقتله. رجعوا قلت لك على الشارع من جهة النهر، همي هذا المسلم اللاخ الذي رحنا عنده، هم أولاده وقفوا قاموا يضربون بالهواء، هالبيت ما يصح حد يتقدم. خفنا طبعا، قنعين الإسلام يجون يريدون يقتلونا. اوف كورس. ويعني افتهمته، قد افتهم انا 11 سنه، مو صغيري بذاك الوقت، مو صغيري. واعرف طلعنا من البيت لانه طعونا خبر انه طلعوا الاسلام يقتلون سيرين قريب علينا. امي اخذت ابوي اخذتنا لنا الاولاد الثلاثه ورحنا البيت عمتي. يعني من طلعنا نعرف انه الأسلام يقتلون، رحنا نحامي نفسنا ببيت عمتي. كان أمان، بعدين صار أمان من دخلوا الإنجليز، يعني من دخلوا الإنجليز هذا بغداد. حياة ممتازة كانت. كيف كان الاختلاط مع المسلمين بعدين؟ احنا ما كنا مختلطين، احنا ابد ما كنا مختلطين، يعني لا ابوي ولا امي ولا احنا الاولاد ابد. بس بالمدارس لان ما كنا نطلع، لان والدي كان مريض. تزوجت طبعا انا صغيره 18 سنه، والبركه دكتور، وهذا كان حوالي 40 سنه عمره، وعنده أصدقاء، وأنا بيناتهم زعطوطة بنية صغيرة وكلهم أطباء وياهم، وهم يهود. وقفونا بوقته كان الطريق مسدود على الكل، يروحون للشمال حتى يصيفون صلاح الدين، اكو كان فندق ويروحون كل ممنوعين، الاسلام يهود ونصارى. الطريق انفتح، صار صلح بين الاكراد والحكومه، وفتحون الطريق، يفتحون واحنا هم قمنا فرصه على اساس خطر ننهزم. كل ليله كان يروح 4-5 سيارات يروحون للشمال ويعبرون الايران. ويروحون لوين بعدين؟ قسم لإسرائيل، قسم لكندا، قسم يعني تتبع حالتهم أشقد عندهم، يعني أشقد يتمكنون. طلعنا لزمونا بأربيل. الشرطي سايل دينكم شنو؟ البير قالوا موسوي، ما افتهم، موسوي يعني يهودي، ما افتهم، قال امشوا. مشينا، طلعت السيارة، قد نطلع من أربيل، هم وقفونا مرة، لا شنو دينك؟ موسوي. قالوا شنو يعني موسوي؟ قالوا يهودي. قالوا السيارة للسائق ديور، ودونا للموقف. بالموقف قلت له، قال قعدي. قلت له وين اقعد؟ ماكو لسكم لي شيء. قال بالقع، بالأرض يعني. أنا عينت الطريقة الذي يعاملونا، وعينت واحدة صديقتي قد تضرب إيد بإيد أشلون. عرفت أنه إحنا الوضع دوني، لزمونا إحنا كيف نروح للشمال، عرفون خطأ نروح نهرب. بس احنا البيت قاعد ما شلنا شيء، ولا بعنا ولا البيت مثل ما هو، الاثاث ولا كل شيء، حتى الثلاجه مفتوحه سويشت اون، حتى الثلاجه ما سديتوها. بغداد لزمونا احنا 4 بس، ولد وبنيتي عندي وياي، لزمونا. كم وقت قعدتم في السجن؟ 19 يوم، هاي اول مره. بعدين طلعونا بواسطة فرنسا ألان بوهير توسط وطلعونا. مين كان ألان بوهير؟ هذا كان وزير الخارجية مال فرنسا. راح عند الوزير، قال له يعني راح عند الوزير،
الوزير قال له أنا سمعت يهود موقوفين. الوزير قال له أبدا ولا يهودي ما موقوف. قال له لكن هاي عندي ليستة أسماء. قال له ماكو هيك شيء أبد، كلهم ببيوتهم. طلع هذا الفرنساوي، طلع المبعوث الفرنسي رأسا هو خبر للمخابرات، هذاك الوقت كان ناظم جزار، قال له تفتح الباب وتدفعهم كلهم تطلعهم. فتحوا الباب وطلعونا، باكر تجيبوا كفيل. عقبة مسألة شهرين، عقب شهرين فد يوم جت سيارة فولكسواجن، معلومة الفولكسواجن هي مال أمن، بعدين أخذونه الألبير بس. وأنا قمت قد أبكي وقلت له ليش تتخذوه؟ قال لي لا تخافين ساعتين لك ونجيبه. استنظرته 3-4 ساعات، شفته ما رجعونه الألبير، عرفت أنه قابل هذا قابل حكاية أطول. رجعت عقب يومين قال لي ينغاد هاي مسألة طويلة وينغاد 5000 دينار. صفنت وقلت له منين نجيب 5000 دينار؟ ما أنا الفلوس مالنا بالشهر ما يصير ناخذ أزيد من 100 باوند من المصرف، وهذا وإذا ناخذ أزيد يصرحونا للأمن وين وديتم الفلوس؟ إيش سويتم بيها؟ قلت له منين أجيب 5000 باوند؟ أنا ما عندي. قال لي اتصلي بالباقي اليهود بيناتكم بلكة تطيحون تدبرون. قلت له ما افتكر. على كل حال شكرا، واخذت دربي وقد اطلع. وبعدين طلعوهم الكلهم، طلعوهم وهاي. شلون قدرتوا تطلعوا بالاخير او كيف؟ باسبور. البير عنده واحد يعرفه بالامن مريض ماله، والبير راح طلب منه، قال له قاعد اطلب منك فد يعني رجاء فد فيفر. قال له اشكن؟ قال له قاعد موافقه من السفر. هذا راح عند الوزير قال له هذا طبيب مالي وانا اي اوهم، اريد إذا ممكن تعطيني موافقة بالعجل. مضمر الموافقة وجابه وطلع لي البير وطلعنا الباسبور وطلعنا. لك نوفمبر 30 سنة 1971. وين رحتوا؟ جينا لندن رأسا، لأن ابني رمزي كان بلندن. ليش طلعتوا؟ يعني ليش قررتوا تطلعوا من بغداد؟ شو خلاكم تطلعوا من ما سجن وهالقد الحالة ما اليهود كانت، لحقوا البعثيين جو وقيحبسون وخلص يعني انتهت الحياة بالعراق، انتهت مع اليهود وطلعنا. يعني it was a big favor خاطر يطعونا موافقة من الباسبور. كانوا يطعون من 3 عائلات، يعني حوالي بين 10 و15 نفر كل يوم جمعة، والتيكت يغاد نطعي روحة رجعة، ما بس روحة، لأن حتى نثبت أنه راح نرجع. يعني أخير وقت شين نسووا بينا في شي تاريخ شين نسووا. ظلمونا. قاموا بنتي كانت بالمدرسة، مدرسة المنصور، هاي كانت أصلا الأمريكان، واقفين من ساعة الحرب. أماندا بنتي شافت البنت صديقتها راحت قد تشوف من ورا عنده ذنب، لو لا لهالدرجة كانوا متأملين اليهود عندهم ذنب، يعني حواوين مثل الحيوان. داغت وجه، راحت شافت من خلف، شافت لا ماكو ذنب. اليوم لما تطلعي على اخبار العراق بعد الحروب اللي صارت وانتم هون، شلون تحسين تجاه العراق؟ ولا اقول الشعب خطي، بس الحكومه يستاهلون. يعني الشعب مسكين، لان الشعب ما كان ضد اليهود، بس بعدين صاروا ضد اليهود، بس من احنا كانوا يحترمونا ويعني كلش كنا عايشين مليحين.